السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني وأخواتي الأعزاء، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. ما زال حديثنا موصول عن قصة كليم الله موسى عليه السلام، وكنا قد وقفنا في الحلقة الماضية عندما غرق فرعون عليه لعنة الله وقومه أجمعين في اليم، ونذكر اليوم كيفية غرقهم ونكمل معكم باقي القصة إن شاء الله. يخبر الله تعالى عن كيفية غرق فرعون زعيم الكفرة، فقال تعالى: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. فرد عليه الله سبحانه وتعالى وقال: الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين، فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ففي هذه الآيات يخبر المولى سبحانه وتعالى عن كيفية غرق فرعون، أنه لما جعلت الأمواج تخفضه تارة وترفعه أخرى وبني إسرائيل ينظرون إليه ويروا هذا بأعينهم حتى يكون أقر لأعينهم وأشفى لنفوسهم، فلما عاين فرعون الهلك وأحيط به وباشر سكرات الموت حينئذ تاب وأناب وقال: آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل. ولكن في هذا الوقت في لحظات الموت لا تنفع التوبة، لا لفرعون ولا لغيره، ولذلك قال له المولى سبحانه وتعالى: الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. يعني أنت جاي تتوب دلوقتي وقبل كده كنت من المفسدين. قد روي في الحديث الصحيح عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لما قال فرعون آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل قال جبريل عليه السلام: لو رأيتني وقد أخذت من حال البحر فدسسته في فيه مخافة أن تناله الرحمة. هذا حديث عن المصطفى صلى الله عليه وسلم، رواه عن جبريل عليه السلام، حيث كان يقص على سيدنا محمد عليه السلام قصة غرق فرعون، فقال له: لو رأيتني يا رسول الله وأنا أضع الحال البحر في فيه، يعني لما احط الطين في بقه على خاطر ما يتكلمش، خافت أن تناله رحمة، مخافة أن ربنا يرحمه ويآمن في نفس اللحظة. ولكنه لو عاد ونجا لعاد أيضا من التكبر والجحود الذي كان عليه، وذلك واضح في قوله تعالى كما حكى عن الكفار حينما شاهدوا النار وعاينوها بأنفسهم يقولون: يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. فرد عليهم المولى تعالى وقال: بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. فبين الله سبحانه وتعالى أن الإنسان حينما يشرف على الهلاك وحينما يشرف على عذابه يقول: لو رددتني لفعلت كذا وكذا، ولكن الله بين أنه لو عاد لعاد لما كان عليه من التكبر والجحود. حاشا لله تعالى من التكبر والجحود. أما في قوله تعالى: فاليوم ننجيك ببدنك لتكون من خلفك آية، قيل أنه شك بعض بني إسرائيل في موت فرعون، حتى قال بعضهم إنه لا يموت، فأمر الله البحر فرفعه على مرتفع، قيل على وجه الماء وقيل على فجوة من الأرض، وعليه درعه الذي يعرفونه من ملابسه ليتحققوا بذلك هلاكه ويعلموا قدرة الله عليه. ولهذا قال تعالى: فاليوم ننجيك ببدنك، أي مصطحبا درعك المعروف لتكون لمن خلفك آية، أي لتكون أنت آية لبني إسرائيل، دليل على قدرة الله تعالى على هلاكك. وهكذا هلك فرعون ومن معه من جنود في اليم في البحر بأمر الله سبحانه وتعالى، وصار بني إسرائيل وكأن لم يكن لهم عدو من قبل، صاروا وحدهم في هذه البلاد. أورثهم الله الأرض والديار، وأورثهم مصر بما فيها من كنوز وما فيها من بيوت وما فيها من كل شيء، أورثها لبني إسرائيل حتى يعلموا أن الله سبحانه وتعالى يفي بوعده معهم. ولكن بقي أن نعرف حال بني إسرائيل مع سيدنا موسى عليه السلام، وكيف فعلوا هم بعد هلاك فرعون عليه من الله ما يستحق. فقد قال تعالى:
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم، قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال غير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. فقد بين الله سبحانه وتعالى في هذه الآيات أنه أورث بني إسرائيل كل ممتلكات فرعون وقومه، ودل ذلك في قوله تعالى كذلك وأورثناها بني إسرائيل، ودل أيضا في قوله تعالى وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها. إن الله تعالى بين أنه سلب فرعون وقومه ملكهم وعزهم العريض في الدنيا، وأهلك الملك وحاشيته وأمراءه وجنوده، ولم يبقى ببلاد مصر سوى العامة والرعاية. فذكر عبد الحكم في تاريخ مصر أنه من ذلك الزمان تسلط نساء مصر على رجالها بسبب أن نساء الأمراء والكبراء تزوجن بمن دونهن من العامة، فكانت لهن السطوة عليهم، واستمرت هذه سنة مصر إلى يومنا هذا. وذكر أيضا أن سيدنا موسى عليه السلام لما مر ببني قاصدين بلاد الشام قيل أنهم مكثوا 3 أيام لا يجدون ماء، فتكلم من تكلم منهم بسبب ذلك، فوجدوا ماء زعفا أجاجا لم يستطيعوا شربه، فأمر الله تعالى موسى حينئذ فأخذ خشبة فوضعها فيه فحلا وساغ شرابه، وعلمه الرب سبحانه وتعالى فرائض وسنن ووصاه وصايا كثيرة في تلك الأيام ال3. قال سبحانه وتعالى وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فاتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم، فقالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. وهذا ما سوف نعلمه الحلقة القادمة إن شاء الله، لنعلم عناد بني إسرائيل بعدما نجاهم الله من عدوهم، بعدما رأوا الآيات ماذا فعلوا مع سيدنا موسى عليه السلام. جزاكم الله خيرا لحسن استماعكم، ولا تنسونا من صالح دعائكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.